اخر مرة بكيت فيها، اخر مرة بكيت فيها؟ اخر مرة بكيت فيها خويا عندها سمانه، عندها سمانه. جيت انا باغي نحوس على خدمة في واحد الليلة، فت على سيدي يحيى، لقيت امراة مريحه في واحد ال pizzeria. رحت لها انا، قلت لها لا بالك كاش ما تحن علينا وتعرف ظروفي واموري. ايه، رحت لها انا، قلت لها السلام عليكم اختي، معليش نهضر معك؟ قالت لي تفضل. قلت لها اخوك من ورقله وجاي لنا شاقي على جال باش يخدم على عائلته. قالت لي ايه، وشنو امورك ولا واش تخدم؟ عطيتها ال CV تاعي، شداته وصوراته، وبعدين قالت لي ارواح، تعشيت ولا ما تعشيتش؟ قلت لها مازال ما تعشيتش. قالت لي ارواح ريح معايا. ريحت معاها. جا مول ال pizzeria هذيك، غاضو الحال كي شافني مريح معاها ومانيش زعما مستيكي روحي كيما هما. قال لي يا نوض من هنا. قالت لي نوض من هنا. ايه، قال لي نوض من هنا، ما تريحش، واش راك دير هنا؟ قالت لي هذيك الطبيبة النفسانيه، هي من تبسها، قالت له خليه يريح. كان ينوض هو نوض انا. بعدها من وراها هي راحت. بعدها جا ذاك السيد، رحت ليه انايا مول ال pizzeria، عطيته ال CV تاعي، شدوه قطعوا لي في وجهي، قطعوا لي في وجهي، فهمت؟ بقيت نبكي. اخر مرة بكيت فيها هذاك النهار؟ هذاك النهار. هذا انسان قاطع قداش المسافه، جاي من مسافة بعيده، تستعمل مع هاد العقلية هذه، المعاملة هذه، ما يتعاملش مع حتى انسان. شحال في عمرك؟ في عمري 20 سنه، في عمري 19، بصح راني نمشي في العشرين، وانا هو الكبير في الدار. يعني حرقاتك هذيك كي قطع لك ال CV وقال لك روح؟ حرقتني بزاف. علاه؟ خاطر هو غاض الحال كي شافني ريحت مع ذاك المرأة. منيش عارف علاه زعما قطعوا لي ذاك ال CV في وجهي، علاه؟ ما نعرفش علاه. واش تقول له لو كانوا يسمع فيك هذاك اللي قطع لك ال CV في وجهك؟ نقول له حسبي الله ونعم الوكيل عليك، بصح نهار يجي نهار وتندم عليها وتجي تقول اسمح لي يا اخويا، اسمح لي على ذيك النهار اللي ظلمتك فيه وقطعت لك ال CV، لخاطر هذا الانسان راه جاي يسعى جاي. يعني انت لو كان قال لك تغسل الماعن ولا تخدم serveur ولا تقول له ايه؟ نقول له ايه، نخدم نخدم، المهم ما نقعدش نطايش في الشارع ولا نروح نسرق ولا نروح نطلب، نغسل الماعين normal. قلت هو قطع لك ال CV؟ هو قطع لي ال CV. ومازالها تحرق لك، عندها سمانه مازالها تحرق فيه؟ زال محروق والله، غير مازال درك محروق، الدمعة راه باغي تطيح وماش باغي تطيح. يعني بكيت ذاك النهار؟ بكيت في ذيك الليلة، بكيت بكيت. علاه بكيت؟ على جال ذيك المرأة كي وقفت معايا، وهذاك الراجل راجل قطع لي ال CV في وجهي. امرأة سما امرأة قامت بالواجب تاعها خير من راجل. يحشم يحشم على روحك شوية. وانا نقول لك حسبي الله ونعم الوكيل عليك ونوكل عليك.